يا صباح الهنا على قلبك، يا صباح الورد، ويا صباح الفل، ويا صباح الياسمين. صلي على الرسول، متنسيش اللايك والاشتراك عشان اقولك عملت ايه. سلقت شوية مكرونة مشكلة كده على جنب. جيت عملت ايه بقى؟ البصل بتاعي غسلته، قشرته وغسلته. انا عايزه اقولك لو ما عندكيش قشار هبسط عليك الدنيا خالص، مبشره هبسط عليك الدنيا خالص بالسكينه، واعملي قطع رفيعه قوي كده. عندك بقى يا ست الكل المبشرة دي خلاص. يعني عندك دي بقى، عندك التانية اللي هي بتتمسك بإيد، الستانلس. بصي براحتك، انا مش هقولك حاجة، انا مش هحكم عليكي تقطعيه ازاي، بس انا بوريكي لما بتقطعيه التقطيع ده بيبقى زي بتاع المحلات بالظبط. خلاص. انا هنا بقى كنت خايفه ايه ده تتعور، السكينه دي بصراحه حاميه قوي، فحاولت على قد ما اقدر ان انا الم الموضوع. يعني ايه الحته اللي في الاخر دي انا هقطعها بالسكينه وخلاص. بس فبصي، طبعا انا علقت على الصلصه، هوريكي حالا. بصي انا بوريكي بقى بتطلع يعني رقيقه ازاي شكلها. بصي مفيش، مش مكلف، مش بياخد وقت، مش بيتعمل بصعوبة. لا صدقيني، انا دخلت المطبخ نص ساعة بالظبط، كل حاجة كانت جاهزة. نص ساعة، في نص ساعة عملت كام طبق. شوفي بقى انتي بتشتريه من بره بكام. انا عايزة اقولك ان انا ساعات بيجي عليه وقت مثلا ايه، الطماطم اللي عندي في الفريزر مش هتنفع، الطماطم اللي في التلاجة جامدة ومش هينفع اعمل بيها. فبقيت بقول ايه، لا احنا كده كده ايه هنرجع نفرز زي الاول. تعالي بس نقول لك اللقطه دي. انا هرست فصين توم، عايزه تحطيهم تحمريهم حطيهم، عايزه تحطيهم بعد ما الميه او قبل ما الميه تغلي حطيها. نزلت بمعلقه زيت عليها فصين 2 توم، نزلت بيهم تحميره بسيطه كده وشويه خل، كوبايتين 2 ميه. انا بحب الدقه دي قوي قوي قوي. ملح وكمون وكزبره بس. اعتمدي على اللي انا بقولك عليه دلوقتي بالظبط، وصدقيني هيفرق معاكي جامد، اقسمت بالله والله. والله بصوا انا مش هحلف، جربي وصدقيني مش هيفرق عن بره. حطي بقى على الدقه اللي انت بتعمليها دي نص ليمونيه واحده، وشوفي بقى انا بشيل الصلصه اللي على الاحراف بتاعت الصلصه اللي انا مجهزاها، هحطها بس واقلبها، مش هحط حاجه تاني. اهم حاجه اظبطي الخل، انا بحبها تبقى مليانه خل. الصلصه دي معموله، ضربت شفشق طماطم حطيته، وبعد كده نزلت عليه في فص مهروس، فص توم مهروس، حطيت كمون وملح بس، ما حطيتش حاجه تاني، حطيش اي حاجه تاني خالص. البصل اتحمر، المكرونه اتسلقت، الصلصه جهزت خلاص. عايزه بقى تسلقي عدس اعملي، عايزه تعملي رز اعملي، عايزه بصي بخيالك براحتك اللي انت عايزاه اعمليه. بس انا ابو مهيد ما بيحبش العدس، ما بيحبش الرز، يقول لي لا اللي بياكل الكشري مكرونه بس، مكرونه وصلصه وتقليه ودقه كده، عدس ورز لا ممنوع. فانا بصراحه لما جيت اجرب الوصفه دي جربتها من بره الاول، بصراحه كانت عجباني جدا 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 الفكره، ان انا اكل مكرونه وصلصه ودقه، تفهمين حاجه حلوه. انا هنا كنت داريت العلبه اللي انا بصور بيها عشان خاطر محدش يقول لي ده انت جبتي من عند فلان، انت جبتي من عند علان، لا انا تصوير بس. باي.